بونجور اتوس بونجور اتوت، مرحبا بكم في فيديو جديد موجه لجماعة ديزيام اني سيونس. اليوم ان شاء الله باش نعملو اكزرسيس على فونكسيون دي ريفيرونس. قدمت بروحي اي مثال في بروف دو مات. اليوم باش نعملو فونكسيون دي ريفيرونس. الفيديو هذا موجه لجماعة ديزيام. نقراو الاكزرسيس مع بعضنا. Dans l'annexe suivante, la courbe de f est la représentation graphique d'une fonction f définie sur R par f de x égale x puissance 2 plus 3x moins 1. Question à l'oul. Déterminer graphiquement f de 1, f de moins 1, f de moins 3. Petit b, résoudre graphiquement f de x égale moins 3, f de x supérieur à 3. 2. Dresser le tableau de variation de f. 3. Soit g la fonction définie sur R par g de x égale x carré moins 3, valeur absolue de x moins 1. Montrer que g est pair. Montrer que g de x égale f pour x négatif. Tracer la courbe de g dans le même repère. Soit h la fonction définie par h de x égale 3 sur x. Étudier les variations de h sur moins l'infini 0 et 0 plus l'infini. Dresser le tableau de h. Montrer que h est impair. Tracer la courbe de h dans le même repère. Enfin, résoudre f égale h. Bon, l'annexe نلاحظوا قال لي dans l'annexe jointe اهو l'annexe. هذا هو l'annexe بتاعنا. قال لي الكيستيون الاولى déterminer f de 1. f de 1 f de 1 هيكل 1 f de 1 نطلع f de 1 égale 3. نبدأ. question الأولى petit a. bon f de 1 égale 3. بطلب مني f de moins 1. f de moins 1 f de moins 1 نهبط هكا وندور f de moins 1 normalement moins 3 هيك f de moins 1 égale moins 3. من بعد طلب مني f de moins 3. moins 3 ويني هيك moins 3 هذا moins 3 f de moins 3 هيك moins 3 نهبط نمشي f de moins 3 égale moins 1. Résoudre f de x égale moins 3. Petit b, f de x égale moins 3. Bon. f de x égale moins 3. نجي وين moins 3 هنا باش نعمل تيري. هايك f de x égale moins 3. Bon. Les solutions de l'équation f de x égale moins 3, c'est l'abscisse du point d'intersection de la courbe de f avec la droite d'équation y égale moins 3. معناتها الحلول نتاع f de x égale moins 3 هما فاصلة نقاط التقاطع. كما نقولوا l'abscisse du point d'intersection. هيك البوان الأولى moins 1 f de x égale moins 3. معناتها pour quelle valeur de x f de x égale moins 3 هيك. في الموان 1 نلقاو moins 3. في الموان 2 نلقاو moins 3. معناتها f de x égale moins 3. معناتها x égale s dans r moins 1. في الموان 1 عندنا قلنا moins 3. وفي الموان 2 كيف moins 3 moins 2. f de x supérieur à 3. f de x supérieur à 3. نفس الخدمة نجي ل 3 ونرسم مستقيم هكا. هاي f de x supérieur à 3. bon معناتها حاجتي ب f de x تعطيني فالور في البارتي هذي. واضح. شو تجي البوان الأولى بتاع الانترسيكسيون تهبط باش تلقى 1 أهو في البارتي هذي في 1 بلس لانفيني. في 1 بلس لانفيني تاكو أي بوان أكبر من كذا. دونك s dans r نبدأ إيجال. بون وفي البارتي هذي زاد شو تاكو أي بوان لهنا تاكو أي بوان تعطيك إيماج أكبر من 3 من الموانكات وين ماشية اللي هي الموانكات هي l'abscisse نتاع البوان هذي l'intersection de la courbe de f avec la droite d'équation y égale 3 هذي moins 4. Donc moins l'infini moins 4. Bon, strictement donc ouvert. Union. فهمتوا كي تاخذ نابورت كال بوان لهنا. هايك وين النقطة هذه وين عملت المستقيم بتاعي تاخذ أي نقطة لهنا الإيماج بتاعها أكبر من 3. دونك الانترفال هذا ديما أجوش نقرا موان لانفيني موان 4. أجوش نقرا 1 بلس لانفيني تاخذ أي بوان زاد هنا.
تعمل الايماج نتاعها تجينا اكبر من 3 انيون 1 بلس لانفيني. واضح. دو قال لي دريسي لي تابلو دي فارياسيون. بون اكس هنا موان لانفيني هنا بلس لانفيني. هذه فونكسيون كيف ما تراو معايا تهبط ومن بعد تطلع دونك دي كرواسون ومن بعد دي كرواسون. هوني نحط لابسيس نتاع السومي نتاعي اللي هي هيك السومي كي نطلع موان 1.5 موان 1.5. l'image نتاعنا هيك موان 3.2 موان 3.25 موان 3.25 في الموان لانفيني بلس لانفيني في البلس لانفيني عندنا البلس لانفيني. واضح. هذا التابلو نتاعنا ديجا كيف ما تلاحظوا دي كروا وبعد كروا يهبط وبعد يطلع. هون نحط نتاع السومي لابسيس الفوق والاردوني نتاع ليماج نتاعها اللوطا ها موان 3.25 هي ليماج موان 1.5 ديجا هيك السومي كي تلاحظ هيك لابسيس موان 1.5 والاردوني موان 3.25. من بعد troisièmement petit a قال لي montrer que G est pair. troisièmement petit a نقول x dans R الدومين نتاع G x appartient à R moins x appartient à R ونجي لهنا نعمل G de moins x. G de moins x اللي هي moins x au carré x ولات moins x moins 3 valeur absolue de moins x moins 1. كانت تلاحظوا puisque الديجري نتاع البيسونس نتاعي بير الموان باش تطير دونك تبقى x puissance 2 valeur absolue de moins x هو بيدو valeur absolue de x valeur absolue يقتل الموان moins 1 اللي هي نفسها g de x g de x. واضح. وهكا بينا ان الفونكسيون نتاعنا جي بير. الور جي بير ب montrer que G égale F pour x négatif. Bon, pour x négatif, valeur absolue de x égale moins x. علاش خاطر G négatif. واضح. دونك نكتب الجي نتاعو ديريكت الفالور absolue de x نبدلو moins x. G de x égale x carré moins 3 valeur absolue de x moins 1. قلنا x négatif الفالور absolue de x هو moins x دونك valeur absolue de x نعوضو ب moins x عندي سين moins تولي بلس 3x moins 1 اللي هي x carré plus 3x moins 1 اللي هي ال f. Alors j'ai montré que g de x égale f de x pour x négatif. تو tracer la courbe de g dans le même repère. traçage نقول لكم كيفاش. نعرف انه pour x négatif معناتها في الانترفال موان لانفيني 0 في الانترفال موان لانفيني 0 نعرف انه g de x égale f de x هكا ولا. معناتها في الانترفال موان لانفيني 0 les deux courbes sont confondues. les deux courbes نتاع f و g فوق معناتها الكورب نتاع الاف هو بيت الكورب نتاع جي وين في الانترفال موان لانفيني 0. معناتها في الانترفال هذا في الانترفال موان لانفيني 0 هذا في باش نعملها بكولير اخر. نجي للانترفال موان لانفيني 0 ونرسم الكورب نتاعي افيك ان اوتر كورب. بون لحظة قلنا في الموان لانفيني 0 معناتها في البارتي هذه في البارتي هذه موان لانفيني 0. بون في الموان لانفيني معناتها هذه جي ايكال اف الكورب نتاع جي وهو بيد الكورب نتاع الاف في البارتي هذه. بون
نعملو أخضر زعما برا أخضر نحسبو بون في الزيرو موان زان بون نهبط من موان زان يلزم يكون فوقو. أنا متأكد إنه كان فما سيرفي يتبعو راهو كان خرج شوي مش مني أنا تقولو مش هو بيدو راني هو بيدو أنا لوجيسيال نبليد شوي أنا وكو ها هيك في الموان لانفيني زيرو الكورب بتاع جي هو بيدو الكورب بتاع الاف. فما حاجة أخرى ما تنساوهاش إنه لا فونكسيون جي إيت اون فونكسيون بير. شني معناتها فونكسيون بير؟ معناتها سا كورب ريبريزونتاتيف الكورب نتاعها سيمتريك بارابور ان اكس ديزوردوني. مادامها بير الكورب نتاعها سيمتريك بارابور ان اكس ديزوردوني معناتها الاكس هذه باش نعمل لها سيمتريك نتاعها بارابور ان اكس هذا او جي. فهمتني معناتها البارتي الاخرى باش نعملها بزاف بس سامحوني ايش تجي هكا البارتي الاخرى هذه موان 3 دونك باش تعدل لنا هذا يكون راني عملتو تك بزرب معناتها سيمتريك بارابور او جي بارابور او جي. فهمتوني ولا؟ هاك الباريتي عاونتنا ريتو كيفاش الباريتي الله يرحم والديه طلعها لنا هذه انه كي تبدا فونكسيون بير الكورب نتاعها سيمتريك بارابور لاكس او جي. فهمتوني ولا؟ فهمت القوة هنا قال يبين الجي هي الاف في الموان لانفيني زيرو. هاي وقت الاكس نيجاتيف الجي هي بيدها الاف من الموان لانفيني للزيرو فرمية وقت الزيرو خديتو موان زان. ونعرف انه الجي بير معناتها سا كورب سيمتريك بارابور او جي لاكس هذا عملت سيمتريك تك تك. هاي التراساج عملناه سوا اش لا فونكسيون ديفيني بار اش دو اكس ايكال 3 سير اكس 3 بوزيتيف ا سير اكس كي تبدا الا بوزيتيف راهي دي كرواسون هاني قلتها لكم دي كرواسون خاطر ايبربول ا لا فورم ا سير اكس والا بوزيتيف راهي دي كرواسون. ايتي دي الفارياسيون ديجا استيس قلنا كي تبدا هي بسم الله يا ربي يعني بون كاتريامون تبدا عندك ا سير اكس والا بوزيتيف عارفها راهي دي كرواسون في لي دو انترفال في الموان لانفيني زيرو والزيرو بلس لانفيني عارفها راهي دي كرواسون. لا علينا الاج دي اكس ايكال 3 سور اكس اج دي اكس تساوي 3 على اكس. شنو هي الكيستيون الاولى؟ ايتيدي لي فارياسيون سير الموان لانفيني زيرو باش تخدم لكم الموان لانفيني زيرو والزيرو بلس لانفيني باش تخدموه انتم. نقول سوا ا بي appartient للانترفال موان لانفيني زيرو tel que a inférieur ou égal à b. باه ا اصغر من بي والا والبي وينهم في الموان لانفيني زيرو. بون نبدا ا inférieur à b نعمل المقلوب يقلب دونك 1 sur a supérieur à 1 sur b معناتها نضرب في 3 تولي 3 sur a supérieur ou égal à 3 sur b. وهكا بينت انه ال h de a خرجنا من a اصغر من b نلقاو h de a اكبر سامحوني هذه b اكبر من h de b h de a supérieur à h de b. وهكا بينا ان الفونكسيون تاعنا h décroissante est une fonction décroissante sur l'intervalle moins l'infini 0. الزيرو بلس l'infini نفس الخدمة كتبوها وحدكم. Montrer que h impair h x défini sur l'intervalle moins l'infini 0 puisque h de x égale 3 sur x. يا خويا يجبد كالكولاتريس وعمل 3 على صفر تخرج لك ايرور ما نجمش نقسم على صفر. il faut que x le dénominateur تاع الفونكسيون تاعنا ديفيرون 0 لوطا عندي كان x défini sur r3. الدومين نتاعنا الدومين نتاع الاش هو r3. رد بالك باش تعمل باريتي راه فما سير ماك تعرفوا انتوما يلقاه ناقص ينزل عليك لازمك تكتب هذه x appartient à r3 الدومين نتاع الاش moins x appartient à r3 اهربوا من المشاكل moins x appartient à r3 r معناتها r بريفي دي 0 تجي لهنا وتزيد تحسب h de moins x h de moins x
إيجال 3 سير موان إكس، سامحوني بثلاثة، 3 سير موان إكس، الموان طلعوها الفوق تولي موان 3 سير إكس، موان 3 سير إكس اللي هي موان اش دو إكس. هكا بينا إنه الآج فونكسيون امبير. بالنسبة للبقية بتاع التمرين حاولوا فيه وحدكم، كان لقينا تفاعل وفهمتوا كذا نوعدكم نكمللكم الكوريكسيون، نوعدكم كان تتبعوا الفيديو ونلقى تفاعل وتعملوا ابوني وتكلموا صحابكم على الشات وتشجعوني نكملوا الاكزرسيس ونحضر لكم السنتيز باذن الله، وان شاء الله ربي ينجحكم. مشان هذا راني عاملها لكم انتم باش تفيدكم. الى اللقاء في حصة قادمة.